السلام عليكم أصدقاء المشاهدين، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ده غادي نحاولوا نتطرقوا فيه إلى طريقة تعبئة المطبوع الخاص بالحركة الانتقالية. على بركة الله، نتلاقاو بعد ال intro. مباشرة غادي لهذا الرابط هذا اللي غادي نخليه لكم في أسفل الفيديو في الوصف. سواء عندنا ديال الطرق، سواء جوج ديال الطرق، سواء ندخلو برقم التأجير وكلمة المرور، أو اسم المستعمل الخاص بالمسار وكلمة المرور ديالو. إذا على بركة الله غندخلو رقم التأجير، كلمة المرور، ثم غنضغط على تسجيل الدخول. مباشرة بدخلنا هاد النافذة هادي، غادي نمشي مباشرة للحركة الانتقالية الوطنية للأساتذة، غنضغط عليها. تتلقى هنا المعلومات ديال الأكاديمية، النيابة، الجامعة، المدرسة إلى غير ذلك. غنكليكي على تتبع ومسك الطلب، تعطينا هاد المعلومات هادو. غادي نتأكد من المعلومات ديالي هنايا كامل: تاريخ التأجير، رقم التأجير، تاريخ الطلب، الوضعية. تلقاو هنا معلوماتكم صحيحة، المرجو تأكيدها بالضغط على زر تأكيد المعلومات. هادشي كامل غادي تحاولوا تأكدوا من هاد المعلومات كاملين. هنا هاد الخانة هادي كاين واحد الخطأ تيوقعوا فيه واحد المجموعة ديال الناس. هنا هادي ما نعمروهاش. حالة انتقال المترشح من أجل المصلحة أو خضوع مؤسسته أو المديرية الإقليمية أو الأكاديمية للتقسيم أو الضم، هنا فين تيتعين عليه يدير التاريخ السابق هنا. أما ما كاينش هاد المشكل هذا، غادي نخلي هاد الخانات هادو خاويين. هنا على الاستقرار بالمجموعة المدرسية بالنسبة للناس اللي خدامين في مجموعات مدارس، دير هنا عدد السنوات استقرار هنايا. هنا الحالة العائلية، المديرية إلى غير ذلك، عدد الأطراف، تأكد هاد المعلومات كاملين. غادي نجي هنا غادي نعمل هاد المعلومات. امتياز، هنا غادي نجي وندير البريد الإلكتروني ديالي ونحاول نتأكد بلي البريد الإلكتروني يكون خدام. غادي ندير copier ونرجع هنا ندير coller. هنا رقم الهاتف ضروري. من بعد ما كنتأكد من هاد المعلومات كاملين، ماشي إذا كان شي خطأ كنصحو، كانوا المسائل كاملين كلشي هو هذاك. كنكليكي على تأكيد المعلومات، أول تم تأكيد المعلومات. غادي نجي هنا مباشرة لترتيب الجامعات المطلوبة. مثلا بغيت نشوف نختار الجهة اللي بغيت ننتقل لها مثلا، وليكن نفس الجهة، المديرية مثلا ولتكن مثلا السكنة، الجامعة مثلا. ناخذ مثال المديرية البلدية. غادي يعطينا كاع المؤسسات اللي في هاد الجامعة هادي، هما هادو المؤسسات. ديك الساعة تختار مثلا المؤسسات اللي بغيتي، هما هادو. اختار مثلا مجموعة ديال المؤسسات، نختارهم حنا غير اعتباطيا باش نوريكم. يعني ناخذ مثلا هادي ونضغطو على زائد. هنا ناخذ مثلا المنظر الجميل نديرو زائد. يعني أي مؤسسة يعني تختارها تضغط على هاد العلامة ديال إضافة. مثلا رياض السلام إضافة. مثلا. يعني ماشي بالضرورة نعمر غير جماعة وحدة، ممكن يعني نختار كل جماعة تختار عندها مؤسسة ولا جوج ولا يعني على حسب، ممكن حتى الجهة ممكن تختار مثلا مؤسسة في هذه الجهة، مؤسسة في جهة أخرى، يعني على حسب كل واحد والاختيارات اللي هو مقتنع بها. غادي نشوفو ناخدو مثلا المؤسسة ما نعرفهمش، غادي غير نديرهم مثلا بالإضافة. وهذا يعني نكمل يعني على حساب العدد اللي بغيت هنايا ديال، على حساب العدد اللي بغيت ديال المؤسسات. مثلا هنا بغيت مثلا هاد المؤسسة هادي مثلا الرياض بني ملال نطلعها هي الأولى، تنقشها وتنزيد هاد العلامة هادي تغيير رتبة الاختيار إلى أعلى. هنا تلاحظوا هي تتغير هنا للأعلى. إلا بغيت ننزلها للأسفل كنحددها كيف ما قلت وكنكليكي على هاد السهم هذا. بغيت كاع مثلا نمسحها، مثلا ما عجبنيش هاد الاختيار هذا، كنضغط عليه كنخشها من هاد الجانب هذا وتنكليكي على هاد العلامة هادي ديال حذف جامعة أو مؤسسة. إذا كليكيت عليها هي حذفتها، كليكيت على الزائد كنضيفها وغادي. هنا الاختيار 11، هل يقبل المترشح أي جماعة بالنيابات المطلوبة غير النيابة الأصلية؟ بغيتي دير نعم، بغيتي دير لا، لك الاختيار. تزيد تكليكي على حفظ المعطيات، هي حفظ المعطيات، تم حفظ المعطيات. دابا المصادقة النهائية ما غاديش نديرها دابا، لأنه إلا صدقتي نهائيا يعني ما عندكش إمكانية أنك تعاود تعدل في هاد الاختيارات هادو. أما إلا مثلا باقي عندك مثلا إمكانية أنك تزيد تعدل، ممكن تعدل مثلا وليكن على سبيل المثال مثلا هذا الجانب ناخذ مثلا جهة أخرى، هنا يوقع لي مشكل بعض الانقطاع. دائما هاد les sites هادو ديال الوزارة يعني راه ما كتمشي فين تعمر شي طلب ولا شي حاجة حتى تقلب بيك الشقة. ما علينا إلا نديرو ال retour ونعاود نديرو المسك من جديد. غتلقاو كاع المعلومات اللي درناهم راه déjà دركنا على حفظ المعطيات، يعني كاع ديك المعطيات اللي درنا لهم حفظ كيبقاو كيف ما هما مكيتبدلوش. وإذا نجي دابا إلا بغيت نبدل عاد ممكن نجي هنا نبدل مثلا وليكن مثلا جماعة بن سليمان مؤسسة، وليكن مثلا لفظ الأميرة لاله حسناء، نديرو إضافة مثلا هاد المؤسسة هي اللي غادي ندير الأولى، غادي نكليكي هنا ونبقى نكليكي حتى تولي هنا في الأعلى. نشوفو شي مؤسسة أخرى. بس هذا واحد الوسط النجمة مثلا، ونديرو إضافة. عندنا 1 2 3 4 5 6 7، باقي لنا 3 الاختيارات، نزيدهم مثلا من هنا مدرسة بن زيدون إضافة. مدرسة السلام حتى هي ندير لها إضافة. 2 4 6 8 9، بقات لنا مؤسسة وحدة، نديرو مدرسة النهضة ونديرو إضافة. إذا هنا لاحظوا فاش وصلنا 10 ديال الاختيارات مبقاتش هاد العلامة هادي ديال الزائد مفعلة، لأنه غيعطينا فقط إمكانية ديال 10 اختيارات. نعاود ندير ثاني حفظ المعطيات كيما العادة بلا ما ندير المسابقة النهائية، حيت إلا كليكيت على المسابقة النهائية كيعطيني واحد ال message تيقول لك واش بغيتي تأكد، une fois دير تأكيد ديال المسابقة النهائية مبقاش عندك إمكانية أنك يعني تعاود تعدل. باش دير المسابقة النهائية كيطلع لك واحد ال message بحال واحد البوطونة بحال هادي اللي فيها طبع، ديك الساعة كتطبع هذاك المطبوع ديالك. تترفقوا بالوثائق اللي هما مطلوبين لك، تعطي كلشي للمدير هو يتكلف باش يوصلو للمديرية، وكيتم يعني التتبع ديال الطلب ديالك من هاد البوابة هادي. نتمنى أن الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. متنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد، ومتنساوش لايك للفيديو وبارطاجيوه مع الزملاء ديالكم.